هننفذ في فيديو النهاردة أسهل طريقة إن احنا نعمل بيها بلوفر. احنا نفذنا على القناة وموجود الفيديوهات دي وهسيب لكم الرابط بتاعها، طريقة عمل الغرزة دي. ونفذنا كمان طريقة عمل غرزة البريد الأمامي وغرزة البريد الخلفي، ونفذنا غرزة العمود بلفة في الحلقة الخلفية. ودوت الثلاث غرز اللي احنا هنستخدمهم عشان نعمل البلوفر دوت بأسهل طريقة وازاي نقفله. وانا هسيب لكم في صندوق الوصف وهيظهر معاكم دلوقتي على الفيديو اللينكات بتاعه الثلاث غرز دي، فازاي هنستخدمهم في ان احنا نعمل اسهل بلوفر. انا نفذت من الغرزه دي القطعه دي قطعه كبيره منها، ونفذت قطعه تانية بغرزه العمود بلفه في الحلقه الخلفيه، وعملت لها القمر بتاعها بغرزه البريد الامامي والبريد الخلفي. وهنحتاج كمان برضو قطعة تالتة بغرزة البريد الأمامي وبغرزة الحشو سوري بغرزة العمود بلفة في الحلقة الخلفية عشان نعمل الكولة بتاعة البلوفر. هنشرحها كده في ثواني. احنا محتاجين نعمل قطعة أمامية للبلوفر، ادي أول قطعة هنعملها. ومحتاجين كمان نعمل قطعة تانية للبلوفر بنفس المقاس، دي هتبقى القطعة الخلفية. نعتبر دي القطعة الأمامية ونعتبر دي القطعة للبلوفر الخلفية. وهنحتاج كمان نعمل قطعة تالتة عشان تكون الكولة بتاعت البلوفر. كل ده احنا عاملين البلوفر من غير ما نعمله لسه الأكمام. فاحنا بنعمل ايه؟ بنجيب المازورة وبنقيس بيها محيط الخصر بتاعنا، محيط الأرداف بتاعتنا، بنشوف أكبر مقاس أكبر منطقة في محيط الأرداف بتاعتنا، وبنلف المازورة على محيط الأرداف زي مثلا طلعت كده، وبعدين بنقسم المازورة بالشكل ده. مثلا طلع محيط الأرداف عندنا فلنعتبره مثلا مجازا 30 سنتي، هنقسمه كده يبقى عندنا 15 سنتي. يبقى هنشتغل القطعة الأولانية دول هنبتدي ب15 سنتي، هنعمل مجموعة من السلاسل بعدد بطول ال15 سنتي اللي احنا خدناهم، احنا واخدين مقاس مجازا، وهنرتفع بالقطعة دي لحد ما ننهيها. هنبتدي نهوت القطعة أولها بغرزة بريد أمامي وبريد خلفي، تعمليها دورين تعمليها 3 على حسب ارتفاع القمر البلوفر اللي انت عايزاه. وبعدين هتختاري بقى الغرزة اللي انت عايزاها. انا هنا منفذة الغرزة دي، وهتشتغلي القطعة دي كلها للاخر بيها. انت عايزة طول البلوفر 75، عايزاه اقصر من كده، عايزاه اطول من كده، زي ما انت عايزة. انا عاملة طول البلوفر هنا 75 سنتي. وهتيجي في نهاية البلوفر في الاخر برضو هتنهي بمجموعة من السطور بغرزة البريد الامامي وغرزة البريد الخلفي اللي هي القطعة دي. ونفس القطعة دي بالظبط هتشتغليها تاني اللي هي الجزء الخلفي بتاع البلوفر. يبقى عندك قطعتين، وبعد ما هتشتغلي القطعتين دول هتشتغلي الكولة اللي هي دي. انت عايزة ارتفاع الكولة يبقى كبير، احنا هنتنيها كده. انت عايزة ارتفاع الكولة يبقى كبير، عايزة ارتفاع الكولة تبقى قصيرة، هتشتغلي مجموعة من السطور بغرزة العمود بلفة في الحلقة الخلفية عشان تبقى الكولة بتاعتك. هنعمل ايه بعد كده؟ هنجيب القطعتين دول هنحطهم على بعض، وهنقيس من هنا لهنا مقاس الكتف، ومن هنا لهنا مقاس الكتف، والجزء دوت هو هيبقى الرقبة بتاعة البلوفر. هنبتدي بقى نشتغل عملي ونشوف هنعمل ازاي. انا دلوقتي اشتغلت القطعة، نعتبر دي القطعة الامامية بتاعة البلوفر الوش بتاعه، واشتغلت الجزء دوت اللي هيبقى الظهر بتاع البلوفر. هعمل ايه؟ انا مشتغلاها عشان انا عاملة البلوفر دوت اوفر سايز، فانا مشتغلاها ابتديت ب100 سلسلة. ابتديت في الأول 100 سلسلة، وبعدين اشتغلت عليهم حوالي 4 أو 5 سطور بغرزة البريد الأمامي والبريد الخلفي. وبعد كده اشتغلت القطعة التانية برضو ب100 سلسلة، واشتغلت فيهم مجموعة من الغرز بغرزة البريد الأمامي والبريد الخلفي، وارتفعت البلوفر كله الظهر كله بغرز العمود بلفة في الحلقة الخلفية. بعد ما خلصت خلاص القطعتين بتوعي اهم بتوع البلوفر، هحطهم على بعض بالشكل ده بالظبط. هظبط الجزء الاولاني مع الجزء الاولاني كده اهو، والجزء الاولاني مع الجزء الاولاني كده. ادي دوت الجزء الامامي بتاع البلوفر. انا عامله دوت 100 غرزه. طيب تمام، انا هشتغل الكولا ازاي؟ انا هقسم بقى الجزء بتاعي. انا عندي عامله 100
غرزة. هشتغل هنا 30 غرزة وهنا 30 غرزة، بقوا 60. وهعمل هنا ال40 غرزة هسيبهم فاضيين عشان خاطر الكول. هاجي هشتغل بقى ازاي؟ مش هشتغل على الوش بتاع البلوفر، لا هشتغل على الظهر. يعني هجيب الجزء ده كده، يبقى الوش بتاع الشغل بتاعي جوه، وهجيب الجزء التاني برضو هيبقى الوش بتاع الشغل بتاعي جوه بالشكل ده. يبقى انا بشتغل على الظهر، ده الظهر وده الظهر، والوش بتاع الشغل بتاعي جوه. وهبتدي هجيب الخيط اللي انا هقفل بيه، وهجيب الابره وهقفل بغرز حشو عاديه. انا عندي اهو اول غرزه عندي اهي، هدخل فيها كده تحت الحلقتين، وهاجي الجزء التاني اللي هو الظهر بتاع البلوفر اول غرزه هدخل فيها كده تحت الحلقتين، وهجيب الخيط بتاعي اهو وهلفه على الابره بالشكل ده، وهدخل الخيط كده وهقفل عليهم بسلسلة، وهدخل تاني في نفس المكان برضو تحت الحلقتين في الغرزة الأولانية وتحت الحلقتين في الغرزة التانية، وهسحب الخيط وهطلع كده وهقفل عليهم بغرزة حشو. أنا عاملة قلنا الكتف دوت سوري، الكتف اللي فوق ده هيبقى 30 غرزة. هاخد بداية الخيط دي معايا عشان يبقى الشغل بتاعي نضيف، وهشتغل 30 غرزة. ادي اول واحدة انا اشتغلتها، هشتغل التانية، هخش هنا تحت الحلقتين وهنا تحت الحلقتين، ادي اول غرزة، وهسحب الخيط وهعمل غرزة حشو عادية. ادي كده 2. هعد وانا شغالة 30 غرزة، هخش كده تحتها والناحية التانية وهسحب وهقفل كده 3. هخش تحت الحلقتين هنا وتحت الحلقتين هنا، انا واخده بدايه الخيط معايا بس عشان يبقى الشغل بتاعي نضيف. ادي 4. ممكن اجيب بقى المقص واقص الجزء ده هنا كده دلوقتي. كده انا اشتغلت 4 غرز. هخش تحت الحلقتين هنا وتحت الحلقتين هنا وهسحب الخيط، ادي 4، وهفضل شغالة بالشكل ده لحد ما هعمل 30 غرزة حشو. انا بقفل الجزء الاولاني اللي فوق بتاع الكتف، هشتغل 30 غرزة حشو بالشكل ده. بصوا بتبقى عاملة ازاي. انا بقفل الكتف من فوق، شغالة من عند الكتف اهو، هفضل شغالة كده لحد ما هقفل 30 غرزة لحد وقف، ومش هكملهم وارجع اقول لكم هنعمل ازاي. اشتغلت اهو ال30 غرزة بتاعة الكتف الاولاني، وهاجي برضو في الغرزة الاخرانية بعد ما اشتغلتها هدخل فيها عشان اثبت بس، هشتغل غرزة تانية، يعني اخر واحدة اشتغلت 2، وهطلع بسلسلة وهقص الخيط ده، هسيب قطعة كده بس وهقص الخيط ده وهطلع بالابرة كده اهو. انا قفلت كده الجزء الاولاني بالشكل ده، ده الجزء الاولاني بتاع البلوفر. هاجي نفس اللي عملته في الناحية دي هعمله في الناحية التانية، هلف الناحية التانية كده، وهاجي برضو هاخد الجزء ده مع الجزء ده، بداية الشغل من الناحية التانية مع بداية الشغل من الناحية التانية، وبرضو هدخل هنا كده تحت الحلقتين، وهاجي في أول غرزة هنا اهو وهدخل تحت الحلقتين بالشكل ده، شبكت الجنبين، وهجيب الخيط اللي أنا هقفل بيه وهلفه على الإبرة بالشكل ده اهو، وهسحب الخيط وهدخله من تحت الحلقتين وهقفل عليه بسلسلة بنفس الشكل ده. هخش تاني في نفس المكان وهعمل غرزة حشو، أول غرزة حشو هقفل بيها، هاخد بداية الخيوط دي معايا كده عشان شغلي يبقى نضيف، وهبتدي برضو هخش تحت الحلقتين وهشتغل برضو من الناحية التانية 30 غرزة حشو عشان اقفل الجنب. انا عامله البلوفرات اوفر سايز، وكمان ده البلوفرات ديت انا كنت عاملاها السنه اللي فاتت نفس الخيوط، كنت عامله البينك ده جاكيت وكنت عامله البيج ده جاكيت، لكن السنه دي عايزه اعمل بلوفرات اوفر سايز بدل ما يبقى معايا جواكت، فبدل ما اشتري خيوط جديده انا فكيت البلوفر البيج والبلوفر البينك
والموف كمان هبقى اوريكم برضو بلوفر موف عملته وطلع حلو قوي، عشان اعمل بيهم اعيد استخدام الخيوط تاني في ان انا اعمل حاجة جديدة. دخلت برضو اهو تحت الحلقتين هنا، وبدخل تحت الحلقتين هنا واسحب الخيط وغرز حشو عادية، وهكمل برضو هنا 30 غرزة حشو، هكملهم ونرجع. كملت الجزء التاني، اشتغلت برضو 30 غرزة حشو، وهاجي برضو أأمن في نفس الغرزة اللي أنا طالعة منها، هعمل غرزة تانية وهعمل سلسلة وهقص الخيط وهشيل الإبرة. أنا كده قفلت الجنب ده وسبت 40 غرزة للرقبة وقفلت الجنب ده. تعالوا نشوف شكلها بقى عاملة ازاي. ادي البلوفر بتاعنا اتمسك من الجنبين، بصوا الشكل كده، وادي مكان الرقبة انا سايباه، وادي الجنب التاني اهو كده. بصوا شكلها لما اتقفل شكلها نضيف جدا. هنبتدي بقى نقفل الجنب. ادي الجنب بتاع البلوفر، هحط الجنبين على بعض واظبطهم بالظبط، الجنب ده على قد الجنب ده. هاجي هنا اهو بقى هسيب مقاس الكتف. مقاس الكتف دي برضو بتبقى حاجة بتاعتك، انتي بتقيسي المقاس اللي انتي عايزاه، ولو عايزة تتأكدي اكتر شوفي بلوفر عندك يكون مقاسه مظبوط وتاخدي عليه مقاس الكتف. انتي عايزاه بقى كبير عايزاه صغير، شوفي بلوفر مظبوط وخدي عليه. زي مثلا انا هعمله كده اهوت 20 سنتي اهو، يعني هشتغل هنا اهو من فوق البينك، ونفس الفكرة هتبقى من الناحية التانية، وريحي القطعتين فوق بعض، وهنقلب الشغل على ظهره عشان نشتغل. قلبت الشغل على ظهره اهو، ودي قست الكم من هنا لهنا 20 سنتي. هجيب الإبرة بتاعتي وهدخل في الغرزة دي كده من فوق، ومن الناحية التانية برضو هدخل في الغرزة دي كده من فوق، وهجيب الخيط بتاعي اهو وهسحب الخيط بالشكل ده وهقفل عليه زي ما عملنا فوق بالظبط. هنعمل هنا اهو، وفي نفس المكان هدخل تاني وهعمل اول غرزة حشو، وهقفل. انا بس عملت هنا اهوت اخر البلوفر من تحت، قفلته مع بعض عشان يبقى الجنبين زي بعض بالظبط، وهبتدي همشي برضو على الجنب بتاع الشغل بتاعي. هخش هنا تحت الحلقتين وهنا تحت الحلقتين، وهسحب الخيط بالشكل ده وهعمل غرزة حشو. اخد بس الخيط ده معايا عشان يبقى الشغل بتاعنا نضيف، وهعمل غرزة حشو. هخش في الغرزة اللي بعدها والناحية التانية برضو اهو، وهسحب الخيط وهعمل غرزة حشو. في اللي بعدها خش تحت الحلقتين كده في الجنب هنا وفي الجنب هنا. هي بتبقى الغرز العمود بلفة بتبقى بالجنب. في غرزة العمود بخش بعمل غرزة حشو، وما بين الغرزتين بخش بعمل غرزة حشو، وبفضل شغالة كده لحد ما اوصل لاخر البلوفر خالص من الجنب، اكون قفلت الجنب بتاع البلوفر كله بغرز حشو بالشكل ده. وادي يبقى الكم بتاعنا، وهنفضل شغالين كده لحد ما نوصل للاخر خالص نقفل الجنب بتاع البلوفر كله. وهنكرر نفس الشيء في الجنب التاني برضو، هنقيس 20 سنتي بتاعة الكم، ومن تحت ال20 سنتي على طول هنبتدي نعمل غرز حشو عشان نقفل الجنب التاني لحد ما نوصل للاخر. وكده نبقى قفلنا الكتفين بتوع البلوفر، ونبقى قفلنا كمان الجنب بتاع البلوفر من الناحيتين. يبقى فاضل ان احنا نركب الرقبة بتاعة البلوفر. انا مش عاملاه بكمام، وهنعمل الاكمام فيديو تاني عشان في تريكات للاكمام ازاي نركبها وازاي تبان شكلها نضيف. وهفضل شغالة كده لحد ما اقفل الجنب بتاع البلوفر كله. كملت الجنب كله اهو بغرز حشو لحد اخر السطر، وهيبقى شكله كده لما جمعنا الجنبين بتوع البلوفر مع بعض كده. وادي الكم بتاعنا، وادي الجزء اللي فوق. وزي ما قفلنا الجزء ده كده كله بغرز حشو، هنقفل الناحية التانية برضو
بنفس الطريقة. هناخد مقاس الكم نسيبه ونبتدي نقفل الجنب التاني برضو للآخر بنفس الطريقة. هكمل الجنب التاني ونرجع. كده كملت الجنبين، كده قفلنا الجزء اللي فوق اهو بتاع الكتاف، وادي سيبنا الجزء بتاع الرقبة وقفلنا الكتف التاني، وسيبنا الجزء بتاع الكم وقفلنا الجنب بتاع البلوفر اهو. بيبقى شكله كده وشكله نضيف خالص. هنبتدي دلوقتي عشان نكون الرقبة. الرقبة انا عاملاها الكولة عاملاها هاي كول. طيب انا اشتغلت قطعة زي ما قلنا في الاول، القطعة الثالثة اللي هي عبارة عن مجموعة من السطور بغرزة العمود بلفة في الحلقة الخلفية. بعد ما اشتغلت القطعة بالمساحة اللي انا عايزاها بالشكل ده، مفروض ان انا هركبها هنا اهو عشان تبقى الكولة بتاعتنا. اول حاجة قبل ما اركبها هقفلها. انا اشتغلت القطعة هي مستطيلة، هجيب الظهر على الظهر بالشكل ده بعد ما اشتغلتها، وهبتدي اقفلها بحيث ان هي تبقى عاملة زي الدايرة اهو. هحط الظهر بتاعها على الظهر بالشكل ده، وهاجي من الجنب ده كله همشي عليها كلها برضو بنفس الطريقة بغرز حشو. هكملها ونرجع. اشتغلت القطعة اهي بقت عاملة زي الدايرة، قفلتها من الجنب. هي دي الكولة بتاعتنا، وادي البلوفر بتاعي الوش بتاعه اهو، وادي الكولة بتاعته. هبتدي هركب نفسها كده على ظهرها، مش هقلبها ولا حاجة، وهي على ظهرها والبلوفر على وشه. هاجي الجنب دوت هبتدي اخد الجزء ادي هي كده، هبتدي هاخد الجزء ده اللي هو يعتبر اللي جوه مع الجزء ده، واول غرزة مع اول غرزة هنا اهو هدخل فيها كده. تمام. هاجي الناحية التانية عشان بس نبقى ظابطين الشغل. النص التاني بتاع الكول اهو بالظبط مع الغرزة اللي هنا كده، وهبتدي اركب الكولة بتاعتي اثبتها في الجزء الامامي. يبقى انا بصوا عاملينها ازاي بالشكل ده اهي، واخده اللي ورا مع اللي قدام، وهدخل الخيط على الابره وهبتدي همشي بنفس الطريقه بغرز حشو اهو. هبتدي هاخد كل غرزه قصاد الغرزه التانية بغرزه حشو بالشكل ده. هاخد كل غرزه قصاد الغرزه التانية بغرزه حشو بالشكل ده عشان اركب الكوله بتاعتي بتاعت البلوفر، وهفضل ماشيه السطر ده كله بنفس الطريقه، كل غرزه قصاد الغرزه اللي جنبها. انا بركب الكوله الهاي كول، انا عامله البلوفر هاي كول. هبتدي اخد كل غرزتين مع بعض بالشكل ده، هركب الجزء ده كله ونرجع. لفيت اهو شغال، ركبت الرقبه كلها دايره ما يدور من قدام ومن ورا. بعد كده بنقلبها كده، ادي الكول بتاعت البلوفر. وكده نبقى عملنا اسهل بلوفر ممكن ننفذه. قطعتين قفلنا من الجنب من هنا، وقفلنا من الجنب من هنا، وقفلنا جنب البلوفر من الناحية دي من فوق لحد تحت. كل دي غرز حشو، والغرز دي انا هحط لكم اللينكات بتاعتها، تختاري بقى الغرزة اللي انت عايزاها. الموضوع بيبقى سهل جدا. وادي الكول بتاعتها انا عاملاها كل كبيرة، وادي شكل البلوفر ده. اسهل بلوفر ممكن نعمله. ممكن نخليه كده كات ونلبس تحتيه شميز، هيبقى شكله حلو خالص. وممكن نركب له الكم، وانا هعمل لكم فيديو طريقه تركيب الكم، بس يبقى فيديو تاني عشان الكم ليه تركات كده وعدد بنعمله. وده كان البلوفر بتاعنا، اسهل بلوفر ممكن تعمليه. اختاري زي ما قلنا في الاول شكل الغرزه اللي انت عايزاها. بتبتدي بغرز بريد امامي وتنتهي ببريد خلفي، وتنتهي بغرز بريد امامي وبريد خلفي، وبتشتغلي بالغرزه اللي انت عايزاها. على القناه في مجموعه كتيره من الغرز، وبتعملي الظهر برضو وبتلزقي القطعتين. بنعمل هنا غرز حشو، وبنعمل هنا غرز حشو، وبنعمل هنا غرز حشو، وبنعمل هنا غرز حشو، وبنركب الكول برضو بعد ما بنعملها بمجموعه من السطور، وبنقفلها زي الاسطوانه، وبنقفلها بنركبها على الكول. وبقى عندي اسهل بلوفر. بالنسبه للكم هنعمله ان شاء الله في فيديو تاني، هعمل لكم طريقه تركيب الكم برضو باسهل طريقه. وده كان البلوفر بتاعنا، اسهل بلوفر ممكن نعمله وننفذه.
وهننفذ برضو مجموعة من الفيديوهات تانية فيها مجموعة بلوفرات الشتوي، وده كان الفيديو بتاع النهاردة.